إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه، فالتقوى سبب للخير والثواب والنجاة من الشر والعقاب. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أيها المؤمنون، الأسرة الصالحة هي أساس المجتمع الصالح، فإذا استقرت البيوت استقر المجتمع، وإذا سادت المودة والرحمة بين الزوجين كان ذلك من أعظم أسباب حفظ الدين والعرض والنسل. قال الله عز وجل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. والمحافظة على بناء الأسرة مقصد شرعي ومطلب ضروري، ومن هنا عظم الإسلام عقد النكاح وسماه الله ميثاقا غليظا. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاث جدهن جد وهزلهن جد، النكاح والطلاق والرجعة. وإن من أعظم ما يهدد الأسرة ويزعزع استقرارها ويشتت شملها هو التسرع في الطلاق والتساهل فيه واتخاذه وسيلة للتهديد، فإن هذا من الاعتداء على حدود الله والتلاعب بشريعته. قال تعالى في سورة الطلاق: ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل طلق امرأته 3 تطليقات جميعا، فقام غضبان ثم قال: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ الأصل في الطلاق الحظر والمنع، ولكن الله أباحه بقدر الحاجة والضرورة، فمن استعمله في غير موضعه كان وبالا عليه. قال صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما باس فحرام عليها رائحة الجنة. يقول ابن حجر رحمه الله: الأخبار الواردة في ترهيب المرأة في طلب طلاق زوجها محمولة على ما إذا لم يكن بسبب يقتضي ذلك. ومن نعمة الله على العبد أن تكون له زوجة يسكن إليها وأسرة يقوم عليها، والتسرع في الطلاق بلا مصوغ استخفاف بهذه النعمة ونقص في العقل والحكمة. قال بعض الفقهاء: الطلاق في غير حاجة إليه محرم، لأنه ضرر بنفسه وزوجته وإعدام للمصلحة الحاصلة لهما، فكان حراما كإتلاف المال. ومن أسباب التسرع في الطلاق الاستغراق في لحظة الغضب، فهي جمرة يلقيها الشيطان في قلب الإنسان حتى يقوده إلى إحراق بيته بالطلاق، فيصبح بعد ذلك من النادمين. قال صلى الله عليه وسلم: إذا غضب أحدكم فليسكت. وتساهل بعض الرجال في الطلاق حتى صاروا يخرجون بيوتهم بألسنتهم ويهدمون أسرتهم بغضبهم، والضحية هم الأبناء والبنات. قال صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. وضبط الانفعال والغضب يحفظ كيان الأسرة من التصدع والعتب. يقول أبو الدرداء رضي الله عنه لزوجته أم الدرداء: إذا غضبت فرضيني، وإذا غضبت رضيتك، فإذا لم نكن هكذا ما أسرع ما نفترق. وجاء الوعيد الشديد والنهي الأكيد لكل من كان سببا في تفريق الأسرة وتمزيقها، وهؤلاء الذين تبرأ منهم النبي صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الحديث: من أفسد امرأة على زوجها فليس منا. وقال صلى الله عليه وسلم: ليس منا من خبب امرأة على زوجها. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: سعي الرجل في التفريق بين المرأة وزوجها من الذنوب الشديد، وهو من فعل السحرة، وهو من أعظم فعل الشيطان.
وإفساد الأسرة المسلمة هو غاية ما يتمناه الشيطان، ولهذا يرسل إبليس جنوده في الأرض من أجل تنفيذ هذه المهمة ويحتفي بمن قام بها. قال صلى الله عليه وسلم: إن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة، يجيء أحدهم فيقول: فعلت كذا وكذا، فيقول: ما صنعت شيئا. ثم يجيء أحدهم فيقول: ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. قال: فيدنيه منه ويقول: نعم أنت. ومن أسباب الوقاية من الطلاق التغافل عن الزلات وتدارك الهفوات والحذر من المقارنات مع كظم الغيظ وحسن الظن والعشرة بالمعروف والحفاظ على الخصوصية وترك المثالية. قال بعضهم: ما استقصى كريم قط، وما زال التغافل من فعل الكرام. ولما هم رجل بطلاق امرأته قال له عمر رضي الله عنه: لم تطلقها؟ فقال الزوج: لا أحبها. فقال عمر: أو كل البيوت بنيت على الحب؟ فأين الرعاية والتذمم؟ ومن أسباب الوقاية من الطلاق الصبر على مشقة الحياة الزوجية واحتساب الأجر في ذلك. قال الله عز وجل: فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. قال ابن كثير رحمه الله: أي فعسى أن يكون صبركم مع إمساككم لهن وكراهتهن فيه خير كثير لكم في الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن في الإصلاح بين الزوجين قطع الطريق على أمنية إبليس، ومن ذلك توصية أهل العقل والحكمة ليحولوا دون إيقاع الطلاق. قال تعالى: فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. قال ابن كثير رحمه الله: والصلح خير أي من الفراق. والإصلاح بين الزوجين من أجل القربات وعدم الحسنات، فرب كلمة صادقة أو نصيحة مخلصة أو تدخل حكيم أعاد المودة بعد الجفاء، وجمع القلوب بعد التفرق، وحفظ أسرة من الضياع. قال الله عز وجل: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حكيما. هذا، وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم في محكم تنزيله، فقال وهو الصادق في قيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرته وادخلنا في شفاعته وأحينا على سنته وتوفنا على ملته وأورثنا علمه وأورثنا حوضه وأسقنا بكاسه شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا مرافقته في الفردوس الأعلى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.